السلام عليكم حبايبي العزاز، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى ربي هذا الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال يا رب. فبغيت نقول لكم يعني غبرت عليكم شي شويه. فراكم عارفين يعني الظروف، وعارفين بلي ان هاد المزله دازت وهاد المزله راه على الجميع. كنطلبوا من الله يشافي جميع امراض المسلمين يا رب. وبغيت نقول لكم سنة سعيدة اسكاس امباركي. تفضل يشكش من ربي. العام هذا الجديد الصحة الهنا دبا فولكي. فنطلبوا من الله اللي كيتمنى اي حاجة يحققها ليه يا ربي، ونطلبوا من الله يعطينا الصحة والهنا، حيت البنات راه الصحة راه هي كل شيء. فاليوم يعني فيديو جديد بغيت نشارك معكم كمعلومات. بغيت نعطيكم معلومات على واحد لو سيروم صراحه زوين وافيكاس، استعملته في هذه الفتره نيت فاش كانوا هكا ولادي يشدهم هاد المزله هادي. صراحه زوين وفيه مكونات طبيعيه وامنه، وهذا السيروم فيه ديال الصغار وفيه ديال ديال الناس الكبار. فبغيت نعطيكم يعني مادام اني استعملته وعطى نتيجه في مده قصيره وزوينه البنات بلي فيه مكونات طبيعيه. وقلت ضروري ما نشارك معكم هاد لو سيرو هذا. فهو هذا كما كتشوفوا، هاد السيرو سميتو فيتو بوليس. بما انه سميتو يكون واضح لكم، فهي العلبه ديالته كيف ما كتشوفوا. يقدر يكون باين لكم. فهاد السيرو باش زوين فيه مكونات مكون من مستخلصات طبيعيه فعاله. فيه البروبوليس، هو فيه صمغ النحل. بروبوليس راه معروفه البنات البروبوليس. فإلا بغيتو هكا كل حاجه نشرحها لكم خصنا يقدر يجيكم لا فيديو طويله، ولكن انا نعطيكم المعلومات اللي نتوما غتستافدوا منهم، وغادي نعطيكم كل مكون نعطيكم شويه المعلومات عليه باش هكا تعمل فائده ان شاء الله. فصمغ النحل والبروبوليس، راكم عارفين البروبوليس كيعزز المناعه. وكاين هذا الايكناسيا. هاد الإيكناسيا كاين اللي ما غادي يعرفهاش. فهاد الإيكناسيا هي عبارة عن نبتة زهرة القمح، والمميز عندها واحد الفوائد عديدة كتكافح لنا بعض عندها فوائد عديدة كتكافح بعض أنواع السرطان. الله ينجينا وينجيكم. وكتعزز لنا المناعة. عندها واحد القدرة على تخفيف نزلة البرد، وكتسرع في الشفاء، وكتخفف من التهاب الحلق، ومضادة للالتهاب، وكتخفف لنا من آلام المعدة، وغنية بمضادات الأكسدة. فهذه هي هذه الإكناسيا. فهي واحد الزهرة سميتها زهرة واحد النبتة سميتها زهرة القمح. أما صمغ النحل فراكم عارفين البروبولي، فعنده واحد القدرة كبيرة على القضاء على بعض أنواع الفطريات والبكتيريا، ومفيد حتى هو في أمراض الأنف والأذن والحنجرة، ومقوي الجهاز المناعة ومضاد الأكسدة. أما بالنسبة للبقولة ولا فيتامين سي فراكم عارفينهم وعارفين الدور ديالهم. فهاد لو سيرو باش زوين فيه مستخلصات طبيعية كيف ما قلت لكم. كيحتوي على إكناسيا، صمغ النحل، وفيه حتى لوكاليبتوس. الأوكاليبتوس راه فيه لا فيتامين سي. فيه لو ميل دوكاليبتوس، فيه العسل ديال لوكاليبتوس، وفيه الزعتر، وفيه اوراق وزهور البقوله. هاد باش زوين كيحسن لنا فهاد هاد المستخلصات اللي فيه الطبيعيه كيحسنوا لنا الراحه النفسيه، وكيلطفوا الحلق، وكيعزز لنا النظام المناعي للجسم. فهذا البنات
ففيه كيف ما قلت لكم هذا ديال الاطفال، راه فيه ديال الدراري الصغار، هذا راه ديال سمحوا لي فيه ديال الناس الكبار. وبالنسبه للجرعه، يعني الجرعه المسموح بها كتقدروا تعطيوهم معلقه صغيره 2 مرات حتى 3 مرات في النهار. غير هو يستحسن بحال قلتي يعني ما تكثروش، يعني ما تضاعفوش الجرعه، يعني معلقه صغيره. وفي حتى هاد لادوسو هادي، هاد الكوبليت هادي نحيدها باش تفهموا شنو. فها هي هاد لاكوبليت كيف ما شفتوا. هادو واش غادي تبان لكم، هادو اللي فيها ولا لا. ففيها 15، فيها 1.5، وفيها 7.5، وفيها 2.5، وفيها 10. يعني بالنسبه للدري الصغار فتقدروا ديروا 10 مليلتر 2 مرات في النهار. هي فين كاين 10 كتعمروها حتى لهاد 10 مليلتر، تعطيوهم 2 مرات في النهار. تقدروا ديروا 10 مليلتر، وتقدروا ديروا 5 مليلتر 2 مرات في النهار، اولا تقدروا ديروا غير معلقه صغيره، يعني في الصباح وفي العشيه، او الصباح وسط النهار وفي العشيه. غير هو كيف ما قلت لكم ما تضاعفوش الجرعه، يعني ما تكثروش منه، حيت بعض المرات يقدر يدير الاسهال. فينفع يعني ديروا 2 مرات في النهار. فينفع كتشوفوا دوك نزلات البرد والكحه وهذا يعني مشات الوليد، فكتحبسوا. يعني عندك تقريبا ديري غير اسبوع راه كافي في التريتمون. وهذا السيرو راه فيه كيف ما قلت لكم ديال الناس الكبار، يعني بالنسبه للناس الكبار ياخذوا معلقه كبيره 2 مرات في النهار ومده اسبوع حتى هو. كيف ما قلت لكم راه يعني فيه مستخلصات طبيعيه. والجرعه قلتها لكم، يعني لاج تقريبا 5 سنوات فما فوق، يعني هذا راه اونفون. ويعني ما يخافوا منهم الدراري الصغار حتى شي حاجه، حيت فيه غير هاد لي بلونط هادو، يعني هاد الاعشاب هادو لي بلونط يعني طبيعيين. وبالنسبه للثمن ديالو فكيدير شي 79 درهم و50. ولكن البنات راه يعني زوين وافيكاس وطبيعي. يعني وفوا كتشربيه فكتحسي بداك يعني الحلق ديالك بدا كيرطب، ولا عندك الكحه ولا هذا. حتى بالنسبه يعني الكحه، وبالنسبه للكحه خصوصا الكحه الا كانت ديك الكحه ناشفه، باش ما كتاخدي هاد لو سيرو فكتحسي يعني بالحلق ديالك رطب وهذا. وكيكون فيه واحد المذاق فيه شويه الحروريه، على حسب هاد لي بلونط هادو. ولكن فيه شويه شنو نقول لكم، فيه شويه المذاق بحال ديال الليمون، زايد فيه لا فيتامين سي، يعني مذاقه مستحب، يعني خصوصا بالنسبه لهذا الدراري الصغار. فكنتمنى اني فدتكم بهاد المعلومات على ود هاد السيرو هذا، وبغيت نتقاسمهم معكم علاش لا. وما تنساوش البنات ديروا واحد اللايك لهاد لا فيديو، فرا اللايك ما كيزيد لينا حتى حاجه، غير لا فيديو يعني كتشاف، يعني اللايك للفيديو غير باش يشوفوه الناس الاخرين وباش كلشي يستافد. فكنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ما تنساونيش البنات من التشجيع ومن اللايك ومن الدعم ديالكم. فجربوا هذا السيرو، يعني الا كان عندكم هكا شي عفوا الا كنتم مرضى ولا عندك الوليدات مرض، فاستعملوا اليوم ان شاء الله هذا السيرو غادي تلقاي واحد النتيجه. ونطلبوا من الله يشافي جميع امراض المسلمين. فإذا كنتم مازال ما اشتركتوا في قناتي اشتركوا في قناتي. الا كنتم ما كتوصلوش بلي فيديو ديالي، فاذا كنتو ديجا يعني مشتركين فيها فديزابونا وعاودوا تابونا باش توصلوا بكل جديد من عندي. وكنرحب بالناس الجداد اللي دخلوا عندي القناه. فكنقول لكم مرحبا بكم، وكنتمنى ان المحتوى ديالي يكون عاجبكم. كنتمنى انني نكون فدتكم بكل ما عندي. وان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله ندير لكم علاش لا فيديو على شي برودوي اخر، على شي ميديكامون اخر، باش نتقاسم معكم معلومات. فنخليكم ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو المقبل بحول الله.